السلام عليكم، واش حوالكم الزينات؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير ومتهنيين يا رب العالمين. فيديو جديدة وبيت جديد وقناة جديدة ترحب بكم وترحب بكل مشتركة جديدة انضمت لقناتي. شوفوا صدقوني نخليو الكلام هذا في نص la vidéo ونحكي معكم bien، سمعوني برك. حبيت نبدا لكم فيديو فيه فرح، فيه سعادة، فيه l'ambiance، فيه افكار، فيه تدابير لاي وحده يعني متمنيه تخدم في هذا المجال، والله كحبت تخدم في الدار، والله راح يعاونك الفيديو هذا بزاف بزاف. راح نعطيك افكار، نعطيك تدابير. في كل مرة نحب نشارككم يعني افكار وتدابير اللي تفيدكم باذن الله. هنا رانا في la salle تاع البدر اللي جاية في الجدور. كان عندنا عرس غدا، كان عندنا 60 مجمع، يعني راح نديروا الموني تاعنا جاري، سلاطه l'hors-d'œuvre تكون garnie، راح نديروا roulé، وراح نديروا البنات الرفيس واش راح، والجاري اكيد اللي ما نستغناوش عليه. واش كيما راكم تشوفوا لهنا البنات، حنعطيكم à peu près يعني les ingrédients تاع الجاري واش نحتاجو فيه ل 60 شخص. عندنا حوالي 10 كيلو تاع اللحم، عندنا 6 دجاجات، عندنا 3 كيلو بصل، عندنا زوج كيسان تاع زيت، عندنا مغرف كبيرة تاع السمن تكون bombée. الا كان درتي بالمغرف كبيرة ديري مغرف كبيرة، الا كان درتي بالملعقه صغيرة ديري 3 ملاعق صغار يكونوا معمرين bombés. نديرو زوج حفنات تاع الملح، ونديرو 3 كيلو تاع طماطم تاع la pâte. هادي عطيتكم البنات النصبه تاع الجاري، نصيب تاع الجاري. هنا ال viande hachée نحتاجو 4 كيلو حتى 5 كيلو تاع ال viande hachée، les boulettes على حسب المجامع واش حديري فيه. هنا حبيباتي كما راكم تشوفوا جينا نشربوا قهوة سخونة مع l'équipe اللي معنا. اكيد اليوم حنحكي حوايج بزاف، بربي ان شاء الله راح يوصلكم يعني بزاف بزاف حوايج، نتمنى انكم تسمعوني للاخير. هنا القهوة جبتها معايا كما راكم تشوفوا، والمقروض، المقروض هبه اللي ما نستغناش عليه، يهبل يهبل. هي كانت دارت commande لمولات العرس و même temps جابت لنا معاها في ال porte-manger، سما هذا راه مش تاع مولات العرس، هذا راه جابته هبه في ال porte-manger اللي فضال. اكيد هنا درنا تاني الرفيس كما راكم تشوفوا، هنا نبلو فيه لهنا بالحليب. البنات حنعطيكم كمية تاع اعراس à peu près، يعني نعطيكم حوايج يعني اللي ممكن يعاونوكم، ماشي نعطيكم كلشي بال détail، بصح نعطيكم يعني حوايج اللي ممكن يساعدوكم. واكيد اللي حبت الوصفات بربي ان شاء الله راكم تعرفوا قناتي ورشات الشيف رحمه، وانا ديما كي نقول لكم البنات على قناتي jamais سيفت على وحده انها تروح القناة بالسيف، بالعكس انا نعرض حباباتي اللي يحبوا يستفادوا، يحبوا يشوفوا، يحبوا كيما نقولوا يهزوا افكار، نعرضوهم يروحوا. واللي حبت تروح مرحبا على العين والراس، اللي ما حبتش اكيد نحترموا اراء الناس بدون تجريح. يعني اي وحده عندها راي تفتحي حتى 10 قنوات، puisque انا remarquيت بلي كي affichيت القناة تاعي هذه وقلت لكم مرحبا بكم فيها، لقيت بزاف ناس تréclamer. سبحان الله، malgré حاجة كيما نقول لك ماهيش راح تضرك، والله ماهيش راح تنفعك انتيا كشخص كي راكي تتبعي، يعني حبيتي تتبعي اللهم بارك مرحبا بك، ما حبيتيش حبيبتي نحترم رايك بكل حب وبكل احترام. انا البنات حنا نداويو في السلطة تاعنا كما راكم تشوفوا السناريه. انا ال quantité اللي طلبتها على ما اظن ما جاتنيش كامل، يعني 200%، puisque السناريه بزاف ناقصه، ماهيش 5 كيلو. انت كي تشوفيها هكا برك في ال cuvette وتعرفيها بلي ماشي 5 كيلو، هذه تجي واحد 3 كيلو هكذاك. على بالكم بلي دركا الخبرة هي اللي تخليك شوفي توزني عينك ميزان، كي تشوفي الحاجة تعرفيها voilà باللي ماهيش هذيك هي ال quantité. هنا كيما شفتوا نحتاجو ديما 5 كيلو سناريه هكذاك في 60 مجمع، و ça dépend ثاني على حسب ال décoration البنات. كي نقول لك انا 5 كيلو ولا 4 كيلو ولا دوكا ça dépend على حسب المجامع تاعك، على حسب دوكا حنا في 300 شخص، كاين اللي يدير 60 مجمع كيما دوكا حنا عندنا 300 شخص، كاين اللي يدير 60 مجمع، كاين اللي يدير 50، كاين اللي سما ça dépend على حسب واش يحطوا في la table تاعهم. انا شتو دخلتكم شتو la salle à peu près باش اللي حابة تكري، والله ما هو publicité ما والو، انا عجبوني بزاف الناس لهنا محترمين الله يبارك ما شاء الله، حسن الاستقبال. وديما شوفوا البنات الكلمة الطيبة والاستقبال راهو يلعب دور كبير، رغم يعني نقص شوية امكانيات هكذا، بصح حاولت شوفوا قدر الامكان درت كامل مجهودي باش نخرج العرس مليح. هنا كملنا نصيبه، نصبنا الجاري تاعنا، نصبنا ال roulé، كملنا حوايج سلايط داويناهم، حطينا الرفيس تاعنا يفور، يعني ما لحقت علينا 9 لهنا normalement، ضربنا هذيك التسيقه، سيقنا الدنيا كامل بالجافيل بالشويه ايزيس هكا، puisque نحب نخدم سلاطه على نظافة كيما قلت لكم. la salle اللي نروحوا ليها نحبوا يعني نخدموا لاش تكون فيها ناقصه امكانيات، والله نحبوا يعني نخرجوا العرس لما ليه. كيما حابين وكثر. هذه هي حبيباتي. كملنا هنا سيقنا، جينا direct démarrينا في les salades تاعنا، puisque اكثر حاجة تدي الوقت هي les salades. البنات يحبوا الدقة ويحبوا يعني ناس professionnels، ما يحبوش انسان مش متعلم والله. وللامانة هنا راني عندي الخدامة تاعي اللي هما زوج، يعني يخدموا professionnels في الخدمة الحمد لله. وكاينين الناس اللي جاو اكيد اللي هما متربصات يجاو يشوفوا سما. لهنا في العرس هذا بالذات راني ما جبتش الخدامة يعني بزاف، الخدامة اللي معايا زوج برك، انا الثالثة الحمد لله، يعني قادرين نمو ثلاثة انا الرابعة. حنا قادرة على العرس يعني نقيمو الحمد لله. نشتي ننصب برمتي وحدي، نشتي حوايج الديكور يدوروا على يدي، نشتي كل شيء نديرو وحدي. وشي هو البنات راكو تعرفوا المعاونه لازم هذاك التقطاع وكو تعرفوا. انا موس الجوزيات دائما انا اللي درتها لها تاني، كانت طلبتها البنات على حابة ديرها في الاخر في ال service café، درت لها لهنا الموس الجوزية les verrines بزاف كبار. هي حطت كل verrine حطتها يعني في صينية. انا هكا باك البنات نحب نعطيكم ديما افكار اللي تعاونكم اللي عندها عرس والله. وهنا service café ما يخدموا فيه لهنا البنات. هذوما ارقامي البنات اللي راهم قدامكم للامانة، يعني عندي بزاف les dates محكومين. اني نحكم انا اللي حبت réserver راهو ديما بال versement البنات، déjà تاع جانفي، ديسمبر، تاع افريل، تاع ماي، هادو كامل، تاع juillet، وعندي تاع جوان، وعندي راني حاكمه يعني مريزيرفين الناس والحمد لله. اللي حبت réserver يعني ديما نقول لكم عطوا الوقت لروحكم باش كي نعطيك la liste تشري بعقلك، ما تضغطيش روحك، surtout الناس اللي شوية كان ناقصين يعني لا غالب الناس، ماشي الناس كامل عندهم ولا عرس تاع دركا ولا غير يحسن العون يديو بزاف بزاف دراهم، surtout يعني الناس اللي تحب البريستيج وتحب دير الميني تاعها chargé ومنا. وانا صراحة والله شوفوا البنات حبيت نعطيكم نصائحكم اني يعني عندي خبره وعندي يعني فاتوا عليا بزاف بزاف يعني هكا عراس نشوف فيه ما كان remarqué منا. انا شوفوا نعطيكم رايي وكل واحد شوفوا الراي الاول والاخر ديما ويرجع للزبونه. شوفوا صدقوني الحوايج الحلوين بزاف كيما نقولوا par exemple الشباح وهذه الرفيس والبن، ولا على بالي باللي عادات وتقاليد ومنا، بصح والله شوفوا ديما نشوفوا من الجانب يعني الانسان ما يشوفش يعني غير الجانب انه comme انه هذه عادات وتقاليد ما نستغناوش عليها وما نحيوهاش وبريستيج ونتبعوا البريستيج ومنا. صدقوني والله الفساد ما قالش عليها ربي سبحانه. انا ديما نقول لكم يا البنات صدقوني والله نحب ننصح الزبونه من قلبي. انا خدمتي سالكة عليها، ديما نقول لكم خدمتي راني سالكة عليها، ندي دراهمتي ونروح نروح، بصح والله يغيظني الشيء هذا كيضيع يعني صراحة يغيظني بزاف بزاف. انا je préfère ومن الاحسن انكم كي ديروا طاجين par exemple، ديروا طواجن مثلا، عندك طاجين جبن، عندك شخشوخه، عندك جاري، عندك par exemple بوراك، عندك حميص، عندك il faut pas ديروا طاجين العينة البنات، il faut pas ديروا الشباح. كي ديروا رفيس، انا والله كون جات في رايي رفيس والله غير يتنحى من العراس، يخليوه في النجاحات برك، يتقدم في نجاحات هذا والله يتقدم في قهاوي. par exemple ديري قهوة والله الله ديريها هكا بالبن والرفيس في les boîtes باش اللي تحب تاكل ولا تحب تديه معاها، mais باش ديروا هكا menu par exemple هكا وديروا معاه رفيس واللبن، والله يغيظني انا كي نشوفو يرجع داك الرفيس سما صراحة يغيظني، malgré دوك تشوفوا الصحونه يعني ما نعمروهمش بزاف، بصح يرجع. اكثر حاجة تضيع في العراس هي الرفيس و les pâtes، الرفيس و les pâtes. عندك الشباح تاني ماهيش ما يكونسوميوهاش بزاف الناس. يعني انا كنت جات في رايي نديرو جاري الله الله، نديرو معاه بوراك يتكل، les salades تكون bien garnies بنينه مداويه الله الله، نديرو deuxième plat تاني يكون مليح، مثلا ديري طاجين جبن، ديري مع خضرة sautée، ديري مع بطاطا sautée par exemple، ديري مع الروز هكا في الكوشة، يعني هادو راهم يكفيو ويوفيو. وفي حاله ما اذا ما درتوش deuxième plat ديروا تختوخه مثلا المحور. البنات ما فهموش المرة الاولى كي قلت لكم المحور في العرس اللي فات، يعني كيما تقولوا نتوما كل واحد يقول، واحد يقول بربوشه، واحد يقول نعمه، واحد يقول طعام كسكسي، هذا هو يجي بالمرقه بيضاء sauce blanche. تكون هكا، ونديروا فيها les boulettes viande hachée ونديروا فيها العظام. هذا هو المحور تاعنا تاع قسنطينه. فهمتوني البنات؟ انا والله ديما نحب ننصح، وكل واحد يعني الراي الاول والاخر يرجع لكم. تبعوش العادات والتقاليد، ماهوش قران اللي ما لازمش نبدلو فيه، والله القران باقي ما لازمش نبدلو فيه ونحرفو فيه. اما هادو العادات والتقاليد معليش ديري عشاء ولا غدا يكون مليح، بصح نقصوا شوية هادو les plats ولا غير خساير فرات صراحة. ما عاد وجهي عاد قلبي يضرني كي نشوف هكا الحوايج هادو يضيعوا، ولا غير يضرني قلبي. نمد لكم نصائح وانتم الراي الاول والاخر راهو يرجع لكم. السلطة هنا كانوا الصحونه بزاف كبار، يعني ما همش تاع même السناريه قلت لكم شوية ناقصه. الخيار تاني كيف. المهم شوية يعني راني قلت لكم انني ديما remarquer هكا عيني ميزاني. هذه هي غالياتي. هنا جينا غسلنا العنب، دارت dessert والحمد لله. والله فات عرسي هبل بماليه. اكيد كيكونوا مالين العرس ناس ملاح و gentils، والله صدقوني يعني كلشي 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 يفوت على قلبك خفيف كي العسل. ربي ان شاء الله يهني وليدهم، وان شاء الله يرزقوا ربي بالذريه الصالحة. نقول للام تاعو ربي يفرحك به. عاقلة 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 يا البنات، قطرة تاع عسل ما جات عندي، ما ديرونجاتني، ما كي كاينين الناس البنات والله يصدقوني معرفتهم كنز، يزيدوا فيك والله غير يزيدوا فيك، يعطوك هذاك ال courage، يشجعوك malgré يشوفوا لقينا شوية نواقص، بصح كي تلقاي المعاملة هكا تاع الناس مليحة تخدمي باطمئنان، تخدمي وانتي مرتاحة بلي تخرجي داك العرس مليح باللي فهمتوني يا البنات. même خواتاتو الله يبارك قطرة تاع عسل عرفت فيهم زوج دون ذكر الاسماء، الله يبارك كي الزين كي العقل كي الظرافه كي التربية، ربي يحفظهم ان شاء الله. هنا تاني معجون الايجاص درته لها هنا في la salle، صراحة ما حسبته لها، جابت لي غير الايجاص وسلعته درته لها يعني من عندي. والله شوفوا صدقوني شتوني الناس اللي تمشي معايا بقلبها ديما ودير فيا la confiance، والله نكون قد la confiance هذيك ضربيها في 10 الحمد لله. هنا كاينين واحد les candidats ساعات هكا كيما قلت لكم راني جبت المتربصه تاعي هنا يشوفوا ال pratique، يشوفوا يعني ال pratique البرم الكبار، يعني اللي قراو عندي الطبخ في اكاديميتي اللي هي اكاديمية بنت الشرق. اكتبوا برك في الفيسبوك البنات اكاديمية بنت الشرق دوك تخرج لكم. كاينين بنات ثاني عيطوا لي ما نعرف ما يعرفوني، كي يخرجوا لهم les vidéos يعيطوا لي يقولوا لي دينا معاك نشوفوا، حابين نهزوا عليك ال métier، حابين نتعلموا، كي حابين. والله شوفوا صدقوني انا من بين الناس اللي نحب نفتح باب رزق للناس، نفرح من قلبي كي نفتح باب رزق الانسانة ونكون سبب في رزقها ولو كان يعني بمجهود بسيط جدا. نفرح ما نكذبش على خواتاتي، puisque تفتحي باب الواحد يفتح لك ربي 10 بواب، ولكن كاينه ناس تستاهل والله تحطيها على الجرح يطيب. كاينه ناس تستاهل تكون ديما قد الثقة هذيك وتكون معاك قلبا وقالبا، وتكون انسانه كيما نقولوا قد الثقة، تكون انسانه امينه، تكون انسانه محترمه، تجي توقف معاك، تخدم معاك، توقف معاك كيما نقولوا في السراء في الضراء، حاجتك تغيضها مثلا matériel كي تديه يغيضها، كي تكمل الشيف يعاونوها، يهزوا معاها الحويجات هكا، تلقاها بلي واقفة معاك قلب ورب. سما كيما عطيتيها انت هذيك الفرصة هي تكون على الاقل قدها، مانيش نحوسوا على المقابل، بصح تكون على الاقل امينه، تكون par exemple حوايج الناس ولو كان حاجة بسيطة جدا ما تتقاسش ما تتهزش، puisque راهو كلش يرجع في باسم الشاف. دوكا ديتي انت معاك groupe، كشما اي خطا داروا هاد ال groupe تتحملوا الشاف، يعني على الاقل يديروا قدر par exemple لل chef اللي داتهم، للشاف اللي عطاتهم هذيك الثقة، للشاف اللي عطاتهم هذيك الفرصة، لانه انا فتحت لك باب. على الاقل كوني امينه، كوني على باليش. انا والله ما نحب نقيس للناس البنات، ديما نرجع على روحي بالسكات هكا ومنا، بصح تلقاي روحك باللي من بعد تنضري انت اللي تنضري، صدقيني غير انت اللي تنضري. كاينين الناس بربي ان شاء الله نكمل نخدم معاهم ويقعدوا يخدموا معايا بربي ان شاء الله، ويقعدوا في فريقي باذن الله، لانهم شرفوني وناس صح يستاهلوا انهم يكونوا معايا. كاينين الناس والله صدقوني غير ديتهم وندمت ندمت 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 اشد الندم، لانهم ما همش في المستوى صراحة، ما همش في المستوى، لانه العمل تاعنا هذا يحتاج بزاف بزاف انسان يكون امين قبل كلش، يكون امين على اي حاجة، ويحتاج هذه امانه وفي وجوهنا. يعني لازم انسان يخدم بضمير، يخدم بنظافه، يخدم اني قلت لكم كامل مجهودي نحب نحطه في العرس. يا لو كان نخرج يا البنات ما ندي حتى دورو. المهم انا كي نخرج من العرس مولات العرس راضية، خرجت لها العرس كيما راهي حابة، كل شيء، ما كانش حتى malgré les accidents في la cuisine يا البنات، يكونوا بزاف les accidents ما تصورش. شتي دوكا في دارك برك ساعات طيبي برما وتلقاي باللي كاينين حوايج هكا les accidents يصراو لك، والحمد لله حنا ديما نتحملوا مسؤولية تاع دوك les accidents ولو كان يكونوا على حسابنا، لانه الناس دارت فينا ثقة وحنا دائما نكونوا بربي ان شاء الله قد الثقة هذه. هاوليك هنا الرفيس، شوفوا البنات ما كثرتش خلاص في الصحن، شوفوا 15 كيلو راهي توكل لك فوق 60 مجمع. انا هنا جابت لي 18 كيلو، 3 كيلو والله ما فورتهم البنات، يعني جابتهم لي شوية retard، وشفت باللي رفيس الله يبارك زاد ما شاء الله رفيس يهبل، وليت خليتهم لها هكاك المزية ما بليتهمش، يعني قعدت لها غير quantité منه شوية كيما هكا مشربه يعني ويتفور ويتكل، والحمد لله يا رب العالمين. فات عرسي يهبل كيما قلت لكم بماليه كيما شفتوها وديكم ال service كلش قدامكم، يعني على عينكم الخدمة كيما راكم تشوفوا، كلشي نخدمو من قلبي، كلشي نخدمو مش نشكر في روحي يا البنات، بربي ان شاء الله مازالوا عندي العراس الخير والبركة، وبزاف الميني يعني مختلف على الشيء هذا اللي فات. راح ن partager معكم كلش من قلبي، واللي حبت تخدم وت réserver تعيط لي في الرقم هذا وال numéro هذا، للامانة مدايرتو للعمل، مانيش مدايرتو باش نمد به les ingrédients والله باش نمد به الوصفات، مش بخل مني لانه انا قناتي مدايرتها لهنا، من داك نحط لكم فيها وصفات. بصح الانسان يحسن عون خوه، ساعات والله يا البنات فوق 10 les appels في النهار، غير تعيط لك تقول كاني عندي العرس الفلاني راح نطيب انا، اعطيني les ingrédients. يعني ما نصحكش بحاجة كيما هذه، comme انك ما تعرفيش les ingrédients تاعك كيفاش تروحي تحكمي عرس تاع الناس، راهي حاجة صعيبة بزاف بزاف. انا شوفوا تعلمت وتعلمت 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 ودرت ال pratique وتعلمت يا البنات، وهزيت وهكداك وقعدت خايفة وهكداك، وقعدت نروح مع les chefs، ما حكمتش العراس وحدي حتى شفت روحي باللي صح راني متمكنة، مش غير من ناحية les ingrédients، باش رحت و engagé ت وعدت نحكم العراس وحدي. يعني ما ننصحكمش تخدموا خدمة كيما هذه. انا والله تحيرني وحده كي تقول لي لكم تحيرني وحده كي تعيط لي وتقول لي راح نطيب، اعطيني ال50 شخص قد نحتاج في الجاري في ال roulé، هادو ماشي غير كلام تاع تحتاجي كيلو منه ونص كيلو منه ومنه ومن، لا كو غالطين البنات والله، راهي فكرة خاطئه جدا. لازم تشوفوا ال pratique قدامكم، لازم على الاقل كي تعلمي في عرس خوك، تعلمي في عرس اختك، في محال تروحوا للناس هكا وانتم ما كنتوش حافظين اصلا les ingrédients. انا les ingrédients tellement كنت هايبه، تمنوا بربي يا البنات اللي ما كانش اغلى من ربي. واش كنت ندير؟ لاش تعلمت ولاش تهزيت؟ وديما نقول لكم انا لاش متعلمة، ديما نحب نهز، ديما نحب نشوف، نحب نكتشف، نحب نزيد خبره. نعمل لكم معيت نشري les ingrédients في داري ونجرب بال40 حبه بال50 حبه ونخرجهم، هذوك الحوايج اللي نديرهم كامل نخرجهم البنات صدقه، نمد للجارات، نمد للناس هكا تاكل. المهم انا راني مقتنعة بروحي ومتمكنه. هذه هي حبيباتي، ان شاء الله يا ربي يرزق كل وحده حابة تخدم، واللي حابة تسجل في ال formation. اني بديتها ب1.5 مليون برك يا البنات، يعني راهي تقريبا مجانية par rapport لسلعتها والشي اللي تهزو، يعني راهي معمره بالمعلومات. وانا كي نوعدكم نقول لكم نديكم تشوفوا ال pratique، نديكم. المهم نتوما برك كونوا قد الثقة اللي نمدها لكم. اللي حبت تسجل هادو النوامر تاعي مدايرينها لنهار الثلاث ولا 4 والخميس ان شاء الله، فيها 3 jours. وبربي ان شاء الله باذن الله اي وحده قرات عندي هاد ال formation تاع طبخ الاعراس راح تخرج معايا للعراس. وهادو هنا راهم متربصين. ربي ساطي. الحمد لله راني قد وعدي، وانا كي نشوف حاجة راني قادر عليها نديرها، كي نشوف روحي مانيش قادرة ما نديرهاش. هذا ال roulé تاعنا والله صدقوني جا بنين يهبل، جات la sauce blanche رايعه، جات بنينه بالبزاف. الجاري تاني كيف. المهم البنات كاينين امورات بربي ان شاء الله خلينا نحتفظوا بهم لانفسنا. نشكر مالين العرس على حسن الاستقبال، على الثقة. نشكروا ثاني مالين la salle، نقول لهم بارك الله فيكم، ملي يغسلوا لما les serveuses ليهم كامل، ناس في القمه متربيين. ان شاء الله يا ربي يطيحنا دائما في الناس الملاح، وان شاء الله يا ربي يرزقنا على حسب قلوبنا، واي انسان متمني حاجة في قلبه ربي ان شاء الله يلحقها له. اللي خرج لها الفيديو هذا ما تنساش دير لي abonner، نقول لك مرحبا بك. بربي ان شاء الله حنبدا لكم les vidéos. والقناة هذه راهي متنوعة، وحده ما تقول لي العراس وما العراس، هذه خدمتي، من حقي اني ندير لها publicité في قناتي، ونحط لكم بربي ان شاء الله الروتينات، ونحط لكم افكار، نحط لكم تدابير. موجدت لكم فيديوهات والله يهبلوا، وعد مني وعد مني. وذكروني يا كي تلقاوني قصات قولوا لي يا ام انس كي قلتي لنا وقلتي لنا وما درتيناش. باذن الله بربي ان شاء الله ربي قدرني برك ونبدا لكم، راهم جايين فيديوهات يهبلوا. هادو الايامات تبارك الله جاوني العراسه البنات وصورت معاكم، même جاني سيربات في زويغي بصح ما صورت والو. جاني فيها 11 مجمع، كنت معوله نصور معكم les recettes بصح ما صورتش. بربي ان شاء الله باذن الله عندكم الوصفة تاع ال roulé تلقاوها في قناتي تاع الشيف رحمه، بربي ان شاء الله بالتفصيل. وصفات بربي ان شاء الله نحطهم لحباباتي. هنا ما جبتليش فيها نحط لها ال papier باش نحط لها هادو l'alcool والعفسه هذه تاع النار، ما حبيتش نريسكي ونحط الالومنيوم هذا في الصحونه parce que خفت اكيد l'alcool هذاك يسيح، وليت درتهم لها هكذا برك parce que كانت تحت طلب الزبونه، ما حبيتش نرجعها، حبيت ندير لها رايها. والحمد لله يا رب العالمين. دوك نعطي لكم الصحونه كيفاش كلشي تكل ولله الحمد. الرفيس قعد شوية، لميت ال râteau تاع المرا وروحتو بالصحة ولهنا. وما عليا غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو القادم بربي ان شاء الله. راح نبارطاجي معكم الفيديو تاع ال chambre تاع النوس تشوفوها. نقول لكم نحبكم بزاف بزاف ونموت عليكم، ودمتم اوفياء.